فين الحكمة من وجود رؤساء بلطجية أو خونة؟ فين الحكمة من كده؟ مش ليه كده؟ ممكن يكون من الحكمة عشان أقول لك هحتاج في الموضوع الحساس ده أقدم بثلاث مقدمات، وهذكر إن شاء الله 5 حكم. المقدمة الأولى عن يوسف عليه السلام. لو تأملت كده في قصة يوسف عليه السلام وما اختبره الله سبحانه وتعالى به، هتشوف ان وهو غلام صغير اخوته حسدوه ورموه في البئر، وده كان شيء مش باختياره. دي النقطة الاولى. ايه النقطة التانية؟ لما بعد كده اخذ الى مصر وكان في قصر العزيز، وراودته امرأة العزيز عن نفسه. ده الامتحان التاني. بس الامتحان الاول ما كانش فيه اي اختيار ليه، ما كانش ليه اي اختيار، ما كانش يقدر يعمل اي حاجة، ده قدر من ربنا عليه. ولكن الامتحان التاني كان فيه اختبار ليه، ولذلك قال: وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ونجح في الاختبار، وكان ده محنة تانية. ورغم كده قال: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. وبعد كده ابتلي بالسجن، ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجننه حتى حين. ومكث في السجن سنوات. فالله سبحانه وتعالى ممكن يبتليك بعد اختبار، وممكن يبتليك بدون اختبار. عايز انا اقول ايه من قصة يوسف عليه السلام دي؟ عايز اقول ان احنا لما نبص في المحن والابتلاءات بنبص من ناحيتين. في ناحية ملناش اختيار فيها، وفي ناحية لينا اختيار فيها. في ناحية فيها امتحان من ربنا عشان ينظر كيف سنعمل، وفي ناحية ملناش فيها اي اختيار. كذلك يوسف عليه السلام ما قالش مثلا انا ليه وانا غلام اترمي في البئر واتحسد. كذلك ما قالش انا ليه بأبتلى، يعني انا وبعدت عن والدي سنوات طويلة، وكمان ابتليت بالمحنة دي، وكمان في السجن. بالعكس، قال ايه في الاخر، في اخر السورة، في اخر القصة: ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. يعني لم يذكر أي شيء عن الابتلاءات، ذكر فضل ربنا عليه فقط، وفوض لربنا العلم والحكمة. عايز أقول إيه؟ إن إحنا في نظرتين. في نظرة لما نتكلم عن الموضوع الحساس ده، مثلا من وجود ايه الحكمة من وجود رؤساء بلطجية او خونة. احنا بنبص الحاجتين، بنبص ان ده قدر ربنا ملناش اختيار في اكترنا. احنا بنشوف ان ده قدر من ربنا لحكمة او لحكم بنحاول نلتمسها لو احنا ملناش يد في ده. دي نظرة. زي ما يوسف عليه السلام نظر في لما اخواته رموه في البئر، خلاص هو ملوش اختيار، لازم يرضى بقدر ربنا ويصبر ويعلم ان ربنا ليه حكمة. وانت لو تأملت هتفهم الحكمة من ده، ان ربنا كان عاوز يمكنه من ملك مصر، فكان لازم يحصل المحن دي عشان يمكن. هتقول طب ليه ربنا بيعمل كده؟ هو ربنا من حكمته كده، من حكمته ان التمكين لا يحصل الا بعد الابتلاء. حتى حصلت مع النبي صلى الله عليه وسلم. وممكن شخص يقول طب ما يمكن ربنا خلاص يبعث الانبياء ولا يبتليهم ويقدر ان الناس يتبعوهم. لا، ربنا ليه حكمة في الابتلاء
أولا ثم التمكين حتى للرسل. فمن نظرة بنبص لقدر ربنا وحكمته في وجود رؤساء بلطجية أو خونة، دي نقطة. النقطة التانية بنبص هل ممكن احنا ابتلينا بده عشان ذنوب عندنا، عشان معاصي عندنا، عشان احنا نستحق ده، فهنا نحتاج نتوب. زي ما مثلا زي ما يوسف عليه السلام ابتلي بفتنة النساء فصبر ونجح، فممكن ربنا يكون ابتلانا بشيء فما نجحناش فبيعاقبنا. فعندنا نظرتين، لان احنا لو اكتفينا باحدى النظرتين هنغلط. يعني لو قلنا ده قدر من ربنا ومحكوم علينا، يعني هذا القدر محكوم علينا وخلاص ومحتوم ومفيش اي اختيار، خلاص بقى نعمل نستسلم. لا، لازم نبص من ناحية ان احنا لو نرجو ان احنا بنطيع ربنا وعملنا اللي علينا وربنا قدر علينا ده فبنصبر، زي ملوك الجبابرة في كل زمان. ومن نظرة تانية بنشوف ذنوبنا ومعاصينا، لأن الله سبحانه وتعالى قال ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. شوف الحكمة، ان احنا الذنوب والفساد اللي بنلاقيه من ذنوبنا، وربنا بيذيقنا فقط بعض الذي عملنا، عشان لو أذقنا جميع ما عملنا هيهلكنا، لعلهم يرجعون عشان نتعظ ونرجع. المقدمة التانية عايز اقول ان انا عملت شورتس كده عن الحكمة من وجود رؤساء بلطجية، حوالي 6، وده فيديو ان شاء الله مطول وممكن يجي متوسطات، يعني بحسب الهمة والنشاط، وبحاول انوع عشان نفهم من كذا ناحية. والمواضيع دي كبيرة مش صغيرة وبتحتاج حكمة وتأمل، وده الغرض من القناة. يعني المقدمة الثالثة، وأظن ذكرت شيء منها في المقدمة الأولى، إن أنا بقصد الرؤساء والملوك الجبابرة والمتكبرين بصفة عامة، سواء في أي مؤسسة، في أي دولة، في أي نظام. في بيتك ممكن تكون أنت في بيتك متجبر، رئيس متجبر، في أسرتك، في عيلتك، في قبيلتك، في حيك. ونقطة تانية، الرئيس البلطجي غالبا بيجمع أخلاقا يعني سيئة من مختلف الجهات، يعني ممكن يجمع الخيانة وغيرها يعني، ويجمع الذل والمهانة مع انه بلطجي. فرعون قال ماذا؟ ان هؤلاء لشرذمة قليلون، وبعد كده قال ماذا؟ آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. ندخل بقى في موضوعنا وهو الحكم. ممكن يكون من الحكمة عشان أقول لك، قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى يوم القيامة أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ أنا الملك، أين ملوك الأرض؟ فالله سبحانه وتعالى جل في علاه لو ما قدرش وجود ملوك جبابرة، إزاي ده هيحصل يوم القيامة؟ النقطة الثانية، الله سبحانه وتعالى ذكر في مواضع كثيرة من القرآن الحوارات اللي هتكون بين الأتباع والمتبوعين يوم القيامة، وإزاي هيتبرؤوا من بعض. وعشان ده يتحقق لازم وجود متبوعين جبابرة، ملوك جبابرة، رؤساء جبابرة، ولازم يكون هناك أتباع سفهاء. ودي النقطة الثالثة، إن في ناس قدر عليها وهم باختيارهم بيحبوا اتباع الجبابرة، ولذلك قال الله سبحانه وتعالى فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. يعني أهل مصر أو أكثر أهل مصر، فرعون استخفهم فأطاعوه، فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين، فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. يعني أنت مثلا لما تشوف الأتباع دول اللي هم بيحبوا يتبعوا الجبابرة هتعمل إيه؟ ده قدر من ربنا، مش هتقدر تعمل حاجة. أنت مطلوب منك ما تبقاش كده، ما تبقاش سفيه تتبع أي كلام، ولكن أنت رأيت ده هتعمل إيه؟ خلاص قدر من ربنا، هتعمل إيه؟ بتتأمل بقى في حكم ربنا. النقطة الرابعة، تأمل كده في قول الله تعالى قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. فالله سبحانه وتعالى بيده الملك يعطيه من يشاء، فهو اللي قدر يعطيه لكثير من الجبابرة. ولذلك الله سبحانه وتعالى ذكر عن مريم رضي الله عنها وعن المسيح عليه السلام قوله كانا يأكلان الطعام. يعني
الله سبحانه وتعالى يذكر ازاي تعبدوا المسيح عليه السلام وهو بيأكل الطعام، ثم بعد ذلك بيحتاج، اللي بيأكل الطعام بيحتاج بعد ذلك الخلاء، فازاي ده يكون يعبد من دون الله؟ فالله سبحانه وتعالى بيعطي الملك للعباد امتحانا وابتلاء للملوك أنفسهم وللعباد. ولذلك قال يوسف عليه السلام المتواضع: ربي قد آتيتني من الملك. وأما فرعون الطاغية قال: ما علمت لكم من إله غيري. فقارن كده بين فرعون الطاغية لما أعطاه الله الملك ويوسف عليه السلام المتواضع لما أعطاه الله الملك، وكلاهما كان في مصر.